الكراميل. نصف كوب سكر يوضع على نار متوسطة. يحرك حتى يذوب السكر ويصبح لونه بنيا بدون أن يحترق. قالب مقاس 11 ب 23 سنتيمتر. الكاسترد. كوب وثلثي حليب مكثف محلى. 3 حبات بيض بحرارة الغرفة. يخلط جيدا. ملعقة ونصف كبيرة زيت جوز الهند. كوب ونصف حليب. يخلط جيدا. ملاحظة: يمكن استبدال زيت جوز الهند والحليب بواحد ونصف كوب حليب جوز الهند. صينية للفرن. تملأ بالماء المغلي حتى نصفها. توضع الصينية في فرن محمى مسبقا على حرارة 180 درجة حوالي 50 دقيقة. يوضع جانبا حتى يبرد تماما. يوضع في البراد حوالي 8 ساعات على الأقل. ماء ساخن. يوضع في صينية الماء الساخن حوالي 10 دقائق قبل قلبه حتى يذوب الكراميل ويسهل قلبه.